أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من الليل ونصفه والله يقدر الليل والنهار وعلم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. بسم الله أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين
فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان يعلم كلا إن